خليني بقى احكي لكم حدوتة سندباد خان وعروسة النيل. قصة نجاح شاب راجل على مستوى امريكا وباكستان والصين، مش عالمي، هو التلاتة دول. راجل متواضع. قصة اخلاق راجل وشبه اخلاق الصحابة كده، تعلم ناس كتير ازاي يعيشوا اساسا، وحب في الله. بس برضه الحب قوي، يا هيكسرك يا هيقويك وانت اللي تختار. ساب اهله، عايز يروح امريكا يدرس يتعلم يشتغل ينجح وياخد النجاح اللي خده ده اللي اكتسبه بلده باكستان وطنه ويديه للناس. ده حلمه. اوكي، مش فاهمين هما مش لا، ما تنجح في بلدك مثلا. اقعد معانا، امريكا بلد الشيطان، هما اصلا مش عايزين امريكا عشان خاطر ضد مبادئ امريكا. سابهم، تبروا منه، بقى وحيد وتعبان نفسيا لوحده. بس بدا برضو ان الارق النفسي اللي كان فيه ده حوله طاقه ايجابيه، طلعه كله في الرياضه وفي الشغل وفي في الدراسه. كانوا متفوقين من احسن جامعات امريكا، كان بيشتغل 16 ساعه في اليوم وحوش قرشين، وطبعا ما شاء الله راجل رياضي، فموده وصحته ما شاء الله كويسين. اوكي. آه آه نقل تكساس. كان جاي مع صاحبنا الله يرحمه حسيب يتعرفوا، وعروسة النيل والشلة تكبر، ومن خلالها حصل مشروع جميل. طبعا بس في النص بقى كان فترة التعارف، لما الواحد يلاقي اللي قدامه حالته النفسية تعبانة، طبطبي، يلا معايا الجيم، يلا معايا، يساعدوا بعض. كان في والله بيجري الدموع، يعني بيبقى في عرق والدموع بتبقى نازلة من كتر ما هو عنده أرق. عادي سوكي انه يبقى عنده أرق، بس he doesn't ever give up. يقولك أنا مكتئب، لا أنا بس حزين بس. المهم، ف في خلال الرياضة والجيمز هما بيلعبوا كريكتس، راح اتعرف بشاب برضو باكستاني، وحبوا بعض كده واعجبوا ببعض، وقرروا يعملوا مع بعض مشروع. فبسأله اشمعنى ده، قال لي عشان ده بيخاف ربنا. فانا قاعده بتفرج، اللي هو الراجل ده حاسس ان حواليه ملايكه. قلت له انت في يوم من الايام هتبقى حاجه كبيره قوي، مش حاجه كبيره شهره ولا فلوس ولا الجو ده، هتبقى حد بيعمل فرق في المجتمع، هتساعد الناس. قام قال لي على حلم في دماغه نفسه يعمله في وطنه. هو كان ساعتها معهوش $5 يجيب لي صابواي. اوكي. المهم، احدى الحاجات الاساسيه في ان انا حسيت ان هو هينجح، اول حاجه اكتشفتها اللي هو بيخاف ربنا قوي. بيخاف ربنا بطريقه، يعني مش اللي هو اللي هو كل حاجه كده، لا، اللي هو الله is watching، الله is watching جون، الله is watching، ليه نعمل كده، الله is watching، تعالى نعمل حاجه تانية حاجة. مثلا يعني حد يعني عامل زي الحاجه البيضه كده النظيفه القويه جدا، بس جميله جدا وشايني جدا، وربنا محافظ عليها جدا برضو، اللي هو عقدة الحسد لا، في حاجه، في حاجه. اوكي. وضميره في الشغل والكلام ده كله، اسلوبه مع اصحابه مع الناس، طيبه، تواضع. حتى صاحبه طبعا هو عمره ما بيخرج الخروجات اللي كده، صاحبه يرجع سكران مش عادي يتعامل معاه، ما يحكمش عليه ولا يقول الناس دي وحشه والناس دي حلوه ولا بتاع، ولا بيتعالى ولا بيتنافس بالالقاب مع ان اهله من سلطه في باكستان ولا اي حاجه. حد كده روحك تحس ان انت طاير فوق ولابس ابيض. المهم، بدأ المشروع بمبلغ صغنن هو وصاحبه، اتلمت الشله عشان نساعده. واحد الله يرحمه كان ماسك المحل مثلا بيشغله، وعروسة النيل كانت بتساعد في الدعاية وتحط الطوب وتنام على الطوب وكده بتاع والحاجات دي كلها. اوكي. وبعدين المحل ابتدأ وخلاص، هي سافرت وهو هما بقى يكملوا كشباب رجاله، كملوا. ما تعرفش حاجة ايه اللي حصل. بعد 3 سنين
جه قال لها بصي، صاحبنا شاركنا اللي ساعدنا الله يرحمه توفى، جاب اهله وادالهم حقه. حقه ايه بقى؟ هو كان بياخد فلوس ساعتها برضه، حق شغله، لا، نسبة من النجاح اللي وصلوا لها. المحل ده بقى 20 محل، وبقى 2 مانيفاكتشرز في 3 سنين، وبقى مطعم، وبقى مش عارف، بقى مليونير. فايه ده؟ الراجل هياخد حقه اللي هو ايه؟ لا، اداله محل بحاله، اداله نسبة، ادى لحد ميت حقه. حد بيعمل كده؟ حد ممكن يفكر انه يعمل حاجة زي كده؟ ميت خلاص، مات يا عم، مش سافر، مش حط فلوسه في بلده وسافر، لا، ده ميت، حقه فوق حقه كمان. قال عروسة النيل لا، ده انتي كنتي الاساس في البوش انتي كنتي اساس في السبو. انت برضه الست المصرية بتبقى ليها، ممكن تعمل احسن راجل، ممكن هي اللي تصلح المجتمع، عليها مسؤوليات بالهبل. وهتكلم في فيديو تاني ان شاء الله قريب. يلا نعمل مشروع مش عارفه ايه. طب انت بتعمل ايه دلوقتي؟ تلت فلوسه لله رسمي، محدش يعرف عنه، لله. تلت فلوسه لاصحابه والناس اللي ايه يعني هارد وركرز والكلام ده كله، اللي هو بزنس مان بقى وبزنس مان كبير، فاللي هو لا انا عايزك تعالى اشتغل معايا، خد محل واشتغل وادفع النص بالنص، خد مش عارفه ايه مش عارفه ايه. والتلت ليه الشخصي برضه بيقعد يستثمر فيه، وحاجته الماديه الشخصيه لا فوق قوي ولا تحت قوي، اللي هي كريمه، كريمه وجميله. في اماكن طبعا لازم يلبس لها الباص والفيرزاتشي والجو ده، وفي اماكن تانية بيقولي بصي هرجع باكستان هلبس ابيض فابيض، لا البي ام 3 هتنفعني، ولا ما اعرفش ايه هتنفعني، ولا اي حاجه من الحاجات دي كلها هتنفعني. انا بقى قاعد مع اهلي على الجبل، هو من اصول افغانستانيه، قاعد مع اهلي على الجبل وباكل وبشرب والشاي ومش عارفه ايه والكلام ده كله، واسمع عمر خيرت، اتعلم عمر خيرت، عشق عمر خيرت. مؤخرا بقى الحلم الصغير، الفكرة البسيطة اللي كان بيفكر فيها وهو في أيام الجامعة، ما شاء الله بتتنفذ. والفكرة دي هتبقى في كتاب التاريخ، وهتعمل فرق في باكستان، هتشوفوها I promise you. يمكن الصغيرين ممكن في الأجيال الجاية، بس هتاخد وقت. عمل يونيفرسيتي بوردنج سكول لأطفال صغيرة، بيختاروا الأطفال المناسبة يعني. قال لي شوفي كل اللي اتعلمناه في أمريكا بقى، كل العلوم والساينسز والسايكولوجي والتاريخ، كل حاجة اتعلمناها هنقدمها. السبورتس كل أنواعها، وحماية النفس والحاجات اللي هي زي ما الرسول وصف advised هنقدمها برضو. الدين بتاعنا من علماء سورسز نظيفة هنحطها برضو. الفن هنحطه برضو، الموسيقى، الكتب، الحاجات الارت، الحاجات اللي بتنمي الذهن برضو هنحطها. مش يقول لك احنا مسلمين ملناش في الفن، لا، كل ده هيبقى موجود. يبدأوا من الاطفال عندها 7 سنين. يقولي انت عارفه الاطفال دي لما هتكبر وهتخرج للسوسايتي وتنتشر وتكبر، هتعمل امه لوحدها. كل اللي موجود دلوقتي هيتغير فكره بالاطفال دي، ودول اللي هيعملوا باكستان احسن. هو حي يرزق دلوقتي بيبدأ في مشروع. اوكي، ف كذا بوينت obviously انتوا شفتوها، انه يتقي الله، انه يعلن لنفسه او يشتغل انه هدفه كل الناس، كل انواع الناس. على فكره كان بيقول لي في واحده ست امريكيه بتقول له محمد ما تبطلش انت بيزنس معانا عشان خاطر الناس كلها بتعمله، وانت بتعملي اكتر واحده كويس. واحده تانية المفروض تاخد اجر يعني قرشين، بس هو بيقول لسه كبيره شويه في السن بيديها 8 بداله. وامريكا واحد يهودي بيزنس مان يهودي في هنا في فلوريدا كبير وتقيل،
اعجب بيه جدا وبدماغه وبشغله ومش عارفه ايه، عزمه وقال له تعالى نشوف، تعالى نتعرف ببعض، تعالى نشوف دماغ بعض. انترناشونال، بيعمل كل حاجه. في الصين قاعد مع الصينيين مش عارفه ايه والكلام ده كله، يقول لي تشاينيز بيعكسوني. يعني اللي هو open minded، مش open minded يعني ايه، here's open minded، here's what open minded means. عنده tolerance، الصدر الرحب، انه يتعامل مع كل الحاجات كتيرة قوي المختلفة، بس عنده القدرة والقوة، والحمد لله ربنا مبارك له، انه يرجع بيته ويبقى الانسان الطيب الملتزم الكويس، الحنين العادي البسيط المتواضع، الكلام ده كله. I really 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 hope I can see حد مصري شبه كده. قولي لي هو مين، قولوا لي بس هو مين وانا انزل له والله. المهم so thank you for the support. I feel good الحمد لله. I'm gonna keep going ان شاء الله. عشان تنجح لازم تفكر تشوف الحاجات البوزيتيف بس، مالكش دعوه بالنيجاتيف خالص خالص، ولا كانه موجود ولا حصل، يعني مفيش حل وسط. اوكي. this is my official YouTube الماي الك دي بتاعتي، معرفش الباقي، معرفش هتبقى ايه. I will be talking ان شاء الله اكتر hopefully daily. and الست المصرية ومعاملتها مع الراجل المفروض ده على راسها، المفروض في اصول وفي حب وفي احتواء وفي انها تستحمل وفي انها تضحي. ايه ده انت اللي بتقولي تضحي؟ believe it or not I'm gonna explain all that. يعني الفكرة اللي انتوا كنتوا واخدينها بتاعت المرأة العنيفة المتشردة absolutely wrong. انت تبقي عنيفة متشردة بس في حالة الخطر، وساعتها الموقف كان ممكن يجيب حالة خطر، وانا exaggerated في الوصف، لكن الطبيعي بقى هتكلم فيه ان شاء الله. سلام.